لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف والاحوال. مرحبا بكم من جديد، فيديو جديد وموضوع جديد اللي نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم اليوم وتكونوا في ظروف مزيانه وانتم كتشاهدوا. كيف العاده خوتي خواتاتي، ما تنساوناش من لايك ومن البارطاج الى عجبكم الفيديو، كذلك حتى الناس اللي اول مره كيشوفوني ما تنسونيش من لايك ومن الاشتراك، جزاكم الله خيرا فضلا وليس امرا. كنرحب بالجميع. الموضوع اللي غنتكلم عليه اليوم غنتكلم على العنايه بالجسم ديالنا وبالترطيب، بالاخص ترطيب الجسم ديالنا، اللي الترطيب شيء مهم للجسم ديالنا. لهذا اليوم اخترت لكم واحد الكريم اللي ممتاز للترطيب. اليوم اخترت لكم ديكزيغيل، واكيد بعض الناس اللي كيعرفوا لانه كريم رائع. كان في الاول كان في الدول الاوروبيه ومن بعد ولا حتى في المغرب فعلا، لان كان بزاف الناس كيجيهم من برا. دابا ولا عندنا موجود في المغرب اللي واحد الكريم طبي رائع ممتاز. كما قلت لكم طبي، كيتواجد في الصيدليات فقط، ما تلقاوش في شبه الصيدليات، يعني ما تلقاوش في البارافارماسي. الثمن ديالو في المتناول الجميع، وهذا اللي خلاني نشاركه معكم، حيت بعض من الاخوات وبعض الاخوان كيبغيو يهتموا ولا عندهم مشكل الجفاف ديال الجسم ديالهم وكيجيهم لي كريم الاخرين مثلا غالي، واخا كلهم رائعين ولكن كاين في استطاعتوش ياخذوا. هذا البري ديالو كيدير 51 درهم، يعني الثمن ما كيتنقاش لانه ثمن ديال الصيدليه، ما كيتباعوش في البارافارماسي. كريم مرطب رائع لجميع البشره، جميع انواع الجسم. اهتميت اليوم على موضوع الترطيب لان فعلا الجسم ديالنا خاصنا نهتموا به ونرطبوه، حيت الا الجسم ديالنا هملناه ونشف لينا نكونوا على يقين نولوا في مشاكل اخرى، لانه غيضرنا ونولوا في مشاكل اخرى. حيت الكوغ اللي مشى تنشف كيولي لينا حكه، تولي حميره، يولي لنا مشاكل اخرى وتقدر تؤدي الله يستر الى الكزيمه. هذا كله جاي من الجفاف ديال الجسم ديالنا، وما كاينش اهتمام. ضروري خاصنا نشربوا الماء، لان الماء شي حاجه مهمه للجسم ديالنا، زائد الاكل اللي مفيد ضروري. ولكن ما نساوش الاهتمام ثاني بالخارج ديالنا، بكريمات اولا غير بالزيوت، لله غير بالزيوت. يعني اذا كان عندك ما استطعتكش تاخذي حتى كريم يعني خذي زيت، ولو هي زيت بلديه ولا زيت غليسيرين ولا زيت جنين القمح، المهم اي زيت كلهم مفيدين وكيرطبوا لنا الجسم ديالنا. وفعلا انا جبت لكم هذا الكريم اللي متكون من غليسيرول وفيه الفازلين والبارافين السائل، يعني ثلاثه المكونات اللي هي ثلاثه معروفه بالترطيب، وثلاثه المكونات اللي ما غتهيش لينا الجسم ديالنا، بالعكس هو كيلاق الجسم اللي هو يعني حساس. الناس اللي عندهم حساسيه، عندهم حميره، عندهم يعني مشكل ديال اي كريم ما كيقدروش يديروه، هذا ما فيش نهائيا حتى رائحه، ما فيش كحول، يعني ما فيش نهائيا المواد اللي تقدر تهيج لينا الجسم ديالنا، يعني كنديروه حنا مرتاحين. كريم اللي سريع الامتصاص وما كيديرش لنا مشكل ديال انسداد ديال المسام نهائيا، رغم انه فيه فازلين يعني سريع الامتصاص. كنديرو كوشه عاديه كيخلي لنا الجسم ديالنا اللي هو رطب، بحال لي بيبي كيستعملوه الرجال والنساء وحتى الاطفال ديالنا. يعني فوائد اللي هي ممتازه. كيلاق بزاف ديال الحوايج، يعني كيلاق التشققات ديال بعض النساء ولا الرجال كيكونوا زايدين في الوزن، وملي كينقصوا كيولي ليهم واحد التشققات الجلديه، سواء النساء في ليسان هنا في الكرش ديالهم، حتى كذلك في الفخذين كيكون عندهم هذا المشكل ديال التشققات. كنقول لك الا هذا المشكل، الا كان هاد التشققات بقى جديده، يعني بقى اللون ديالها احمر، هنا خاصنا نداوموا عليه واحد المده طويله. هنا كيعالج لينا هذا المشكل ديال التشققات، لان هادوك التشققات كيجيو لينا من الاهمال وعدم الترطيب ديال الجسم ديالنا. لو كنا كنرطبوا ما غاجيناش هذاك التشققات نهائيا، ولو نكونوا غلاظ وكنضعفوا ما كيجيش نهائيا. حتى المراه الحامل كنقول لها الا كنتي حامله في الفتره ديال الحماله زيت ارغان، يعني الترطيب راه شي حاجه مهمه. زيت ارغان نديرها للسان ديالي، نديرها للبطن ديالي، كوني على يقين ملي غتولدي ما كيبقاش لك نهائيا دوك الخطوط اللي كيكونوا
بعض الناس اللي كيشوهوا ليهم الجسم ديالهم ولا لي سان ديالهم. يعني زيت ارغان كنصح به المراه الحامل تاخذوا، يعني الترطيب كنقول لك انا رطبي باي زيت. مهم اهتمي بالكور ديالك باي حاجه. لهذا المراه الحامل تاخذ الزيت ارغان يكون عندها ديما. بعض الناس قلت لك النساء ولا الرجال كيكون عندهم الكور ديالهم، خاصه دابا في هذا الفصل ديال البرد، اللي عندهم المشكل ديال الجفاف ديال الجسم كيتزاد اكثر، كيولي هذاك المشكل لدرجه كتولي تحسي بالجسم ديالك حرش. هنا كنقول لك يعني رطبي. الا ما استطعتكش تاخذي كريم رطبي بالزيت كيف ما كاين، ولا زيت بلديه، زيت غليسيرين، اي زيت مرطب الجسم ديالك. الا ما استطعتكش تاخذي حتى كريم. الترطيب شي حاجه مهمه اللي نهتموا بالكور ديالنا ويبقى مزيان وما يؤديش بينا الى مشاكل اخرى. هاد الكريم كيعطوه لي ديرماتو بزاف، يعني دابا مؤخرا ولاو تيكتبوه الاطفال اللي عندهم مشكل احمرار ديال الليكوش وعندهم تشوفيه في الكور ديالهم التقشر، كيكتبوا اليوم يعني كيعطوه لهم في الاردونس اللي فعلا كيفيدهم وكيعطيهم واحد النتيجه ممتازه. والنساء كذلك اللي عندهم المشكل ديال النشوفيه وكذلك اللي عندهم الكزيمه كيكتبوا حتى في المشكل اللي عنده الكزيمه كيعطيهم هذا الكريم كديروا على الكزيمه باش انها ما تزادش تحكي وتحمر وتقشر وتزاد تهيج اكثر. لان الا رطبتي اكيد الحاجه كتخفف وما كتبقاش كتحكي بزاف. بالنسبه لهذوك الكحوليه اللي كيكونوا عندنا هنا اللي كيكونوا في الركابي اللي كيكونوا في الرجل على حساب الصلاه، هذا الا داومنا عليه يعني بلي كريم بالترطيب ما كيبقاوش ديك الكحوليه وديك يعني ديك النشوفيه كتحسي بها لدرجه ولات تشوبي اللون كيولي اشها ما كيبقاش تكحل بديك النشوفيه اللي كتولي. الا داومتي بالترطيب ما كيبقاوش هذوك الكحوليه عندنا في هنايا في المرفق وفي الركبتين وحتى في الرجلين. بعض النساء اللي عندهم على حساب الصلاه ولا الا داومتي ما تيبقاوش. وكذلك كيعلق تشققات الرجلين سواء الرجال ولا النساء، تاخدي واحد الكوش من الليل ديريها على القدمين ديالك وتاخدي واحد القشرات اللي هما خفاف، لان القشر ما يمكنش نلباتو بهم، ولكن الا خديتي قشرات اللي هما خفاف ممكن ولا ديري واحد الكومبريس دير داك القشرات خفاف وتباتي بهم في الصباح كتنوضي كتحكي دوك القديمات ديالك. كوني على يقين غتشوفي دوك الخلايا الميته بدات كتزول نهار على نهار نهار على نهار. لا داومتي دوك التشققات ما كيبقاوش. عاوتاني حتى كيلاق حتى التشققات ديال الشفايف. بعض الناس عندهم شفايفهم اللي هما ناشفين ومتشقين، تاخدي واحد كوش اللي هي صغيره وديري على الشفايف ديالك وتماصي مزيان، يعني كيوليو رطبين وما كيبقاش داك الجفاف وداك القشر اللي كتشوفي دائما في الشفايف ديالك. كيلاق كذلك الاطفال كما قلت لكم اللي عندهم مشكل ديال الكوش اللي عندهم داك الحمارة ديما. نبقى ندير كوش ديما الوليدات ديالي اللي عندهم حمارة كيلاق ليهم ممتاز بالنسبه للاطفال الكوش ديالهم. وكذلك كيلاق الحروق اللي هي سطحيه كما مذكور هنا. الحروق السطحيه ما تنقولش انا الحروق اللي هي عميقه، الحروق السطحيه. لهذا كنقول الا كان عندك هذا الكريم ديما في الدار، لان النساء كيتعرضوا للطياب الحريق، ضروري ما تعرضي ليه. يكون عندك ديما تحرقي الحرق اللي تيكون خفاف وندير ديما الكوش وندوم عليها. يعني كيعطي واحد النتيجه اللي ممتازه. غير هو هذا الكريم ما تعرضوش به الشمس نهائيا ما تعرضوش به الشمس، ما تعرضوش به وحنا دايرينو مثلا حنا مازال كنطيبو ولا الفران ولا العافيه بصفه عامه ونكون دايراه في يدي ولا دا ما بحكم فيه الفازلين ولا المكونات اللي فيه ما كيبغوش يتعرضوا للشمس. يعني باش تكون واحد النتيجه ممتازه حتى كنكون نمشي نعس ونستعملو في الصباح كنغسل الاماكن اللي هي باينه. اقول لك واش ممكن نستعملو الوجهين. هذا الكريم هو ديال الكور كامل. الوجه الا كنتي غديريه الوجه ديريه كما قلت لك غتكوني غتنعسي. الا كان الوجه ديالك ناشف بزاف غتنعسي وتنوضي الصباح تغسليه مزيان. يعني ماشي ديريه وتنوضي طيبي ولا تنوضي تدخلي الكوزينه ولا تعرضي طيبي الخبز في الفران ولا بزاف الحوايج اللي فيهم الاشعه، حتى الاشعه ديال الضوء ديال البيت ما خاصكيش تعرضي لها. يعني من الاحسن ديري لي كريم ونعس نوض الصباح نغسل وجهي مزيان. يعني ما تنقولش الوجه حيت بعض النساء
ممكن ديرو تعرض به الشمس ولا شي حاجه. ولي كريم كاملين ديال اللي كيرطبوا واللي فيهم خاصه الفازلين واللي فيهم ما كيبغوش تعرضي بهم الشمس، من الاحسن ديريهم بالليل وتنعسي وتنوضي الصباح وتغسليه. كاين كذلك الحروق بالنسبه للوليدات ولا النساء اللي كيمشوا لابيسين ولا كيمشوا في الصيف للبحر وكيجيو داك الحميران اللي عندهم وداك القشور اللي عندهم، يعني هائل كيلاق ممتاز لهذا المشكل ديال هاد الحماره ديال لابيسين وديال تعرض ديال الشمس. ملي كيتعرضوا للشمس كيعطيهم هاد الحميرات في الكتف ولا في اليدين ولا في، المهم التعرض ديال الشمس كيحرق لينا الجسم ديالنا، يعني كيلاق له هاد الكريم ممتاز، يعني كيعطي واحد النتيجه اللي رائعه. نزيد واحد الحاجه ان بعض النساء خدوه وعملوه مع الزيت واستعملوه للشعر كترطيب للشعر ديالك، ولكن ما تقيسيش به فروه الراس ديالك نهائيا، اطراف فقط وتغسلي، تجلسي ميم با ساعه وتغسلي، ما يقش لك الفروه نهائيا، الاطراف فقط. كاين الناس اللي عندهم ديك الاطراف اللي هي ناشفه ومتقصفه وكذلك فيها لي بوينت، ويعني تاخديها ديريها مع الزيت، لان بعض الاخوات استعملوها وعطاتهم النتيجه. داروها مع الزيت وداروها للاطراف فقط، الاطراف كنقول ماشي فروه الراس، الاطراف، وعطاتهم واحد النتيجه اللي مزيانه، ولكن ماشي دائما، مره اللي ما عندكش مثلا الوقت انك تعتني بشعرك ديري بروشين ولا ديري شي حاجه، يعني كيعطيك واحد النتيجه ممتازه، كيعطيك واحد الرطوبه للشعر ديالك، فقط الاطراف ماشي لفروه الراس. يعني هذا الكريم كنقول من الاحسن يكون عندكم في البيت ديالكم، ما يخطاكمش هذا الكريم لانه فعلا ممتاز وكيعطي واحد النتيجه اللي هي رائعه. نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم ونكون فدتكم، وشكرا لكم على المتابعه.